اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. ونتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. ايوا اليوم جيت معكم بنهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله، نتمنى يعجبكم ويكون خفيف على قلبكم ان شاء الله يا ربي. ايوا البنات كما كتشوفوا هذه ثاني مرة ولا ثالث مرة نشارك معكم البقوله ديال الرجله. شكون اللي كتعجبو البقوله ديال الرجله في هذا الوقت ديال الصيف؟ انا صراحة الله عزيزه عليا، مرة مرة فاش كنتوحشها كنجيبها. ايوا المهم البنات نتوما كتشوفوا كيما حيدتها دابا كنقيها، يعني اللي رطبه واللي ما تكونش عاقده بزاف وهذه باش نقيها مزيان ونغسلها. ايوا كما كتشوفوا الشميش هي البنات تبارك الله وما شاء الله الرحمن. ايوا من بعد ما نقيتها البنات غنضرب لها واحد الفركه مزيان مزيان. هانتوما البنات، يعني كيكون فيها التراب كيكون فيها بزاف ديال الحوايج. معمرت هاد البانيو حدايا هنا باش نبقى نغسلها منه باش يجيني قريب. شوفوا نضرب لها واحد الفركه من داكشي باش تاكلوها عينكم مغمضين. هانتوما يا البنات ونديرها التقطر ان شاء الله. ايوا البنات ولا عجبكم الفيديو تفاعلوا بال like وال commentaire زوين بحالكم، واشتركوا في القناة وديروا لنا داك ال like، فرقوا لنا داك ال like. ايوا هاد المهم ما بغيتش نضيع البنات، نسقي بها المحيبقات ديالي واخا راه كلاوهم لي الدجاج. هانتوما في السفر ديال البنات كلاو لي الدجاج المحابق ديالي. ايوا انا نعاود لها واحد الفركه اخرى ان شاء الله عاد باش تقطر شوية ونقردها. هي امل مشاغبه هي حداي. شنو كديري يا امل؟ انا تليفون. ايوا هانتوما شوفوا الماء ديالها بقى نقي دابا فاش غسلتها وعاودتها بقى نقي الماء ديالها. ايوا صافي دابا غادي نخليها حتى تقطر مزيان. شكون اللي عنده ولادو مبرزطين بحال ولادي؟ انا الحاجة اللي مشيت ليها كتسبقني امل هي الاولى، حتى هي باغا تكتشف. ايوا البنات من بعد ما غسلتها وتقطرت مزيان دابا كنقردها. نتوما كتشوفوا ما شاركتش معكم من الاول ولكن ماشي مشكل، ضروري غنشارك معكم اللقطات البنات. ايوا نتوما كتشوفوا دغيا كتقرد، واخا كنقول زعما راه عاقده وهادي مازال زوينة رطيه باقا رطبه شبعانه ما وصافي. ايوا المهم البنات انا هكا كنطيبها يعني فوق في الكسكاس ولا في الكوكوط وكنشرملها بحال بقوله. وانتم البنات تتقولوا لي الطريقة كيفاش كتعملوا نتوما للرجله، كل وحده تقول لي طريقتها كيف كدير طيبها. يعني انا كتعجبني هكا، كتعجبني نطيبها ونولي نشرملها يعني بشرموله بالثومه وداك الشيء العطريه ديالها وهذه بحال البقوله، يعني ما كندير فيها حتى حاجة. كاين اللي كيقول لك يدير فيها العدس، كاين اللي كيدير فيها ديك ايباون ولا الفول. انا لا، هذه هي طريقتي. المهم كل وحده تقول لي طريقتها كيفاش كتعملها باش نتي انا زعما ندي سميتو عرفتي انا الاسرار ديالها كيف كتكون كيف كطيب، يعني المعلومات اللي ما عارفاش عليها نقدر تنصحوني نتوما ونعرفها من عندكم. ايوا المهم كان هذا هو الاخر ديال التقطاع اللي بقى لي. ايوا نمشي نردها طيب ان شاء الله، نديرها في واحد الكوكوط عندي دغيا حقاش مشى الحال باش نسد عليها دغيا وطيب. الا درتها في الكسكاس راه غادي تعطل لي شوية هاد الوقت، ويعني مشى الحال دابا راه جاي قريب الظهر. نديرها ونسد عليها في الكوكوط باش دغيا طيب. الكسكاس كيبغي شوية الوقت، هذاك البرمة والكسكاس، يعني الكسكاس الكوكوط ما عنديش. وما علينا البنات، هانتوما خليكم مع الفيديو ان شاء الله حتى النهاية وغادي نشوفوا الشكل ديالي انا كيفاش كنعملها. خليكم تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله كيفاش كتجي انا البقوله ديالي ديال الرجله، واخا راه يمكن شاركتها معكم وعاود شاركتها معكم. ومتتبعين العزاز اللي دخلوا لعندي تا هما يمكن كانوا باقي ما شافوهاش. وهانتوما شوفوا تبارك الله كراتها صافي. دابا غنمشي نجيب الكوكوط ديالي نديرها فيها. ايوا انا البنات درتها في الكوكوط، انا درتها على البوطه بدات يعني كتغلي صافي. دابا غادي نسد عليها رمي فيها واحد شوية ديال المليحه. المهم من بعد ما طابت البنات خويتها في الشبكة حتى تقطرت، عصرتها مزيان من الماء ودرتها في الطبسيل، دقيت لها الشرموله ديالها. ها هي عندي في الطبسيل هنا الثومه والقزبور باش نشرملها. ايوا هانتوما البنات درت الثومه والقزبور العطريه يعني الكمون، شوية ديال البزار، شوية الزعفران، مليحة، الزيت البلدية وما ادراك ما زيت البلدية. ايوا صافي نقلي هادشي فوق البوطه. وندير هذيك البقوله اللي عصرتها مزيان من الماء، غنديرها تما ونخلطها بديك التوابل ونخليها تقلى مزيان. وها نتوما غادي تشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديالها كيفاش غادي تجي. هانتوما اللي عصرتها مزيان من الماء غادي نديرها وغادي نبزعها مزيان ونحركها ونبعزها ونحركها وانا في ديك التوابل وفي ديك الزيت البلدية باش تدخل فيها مزيان. هانتوما كتبقى فيها لا ما لا حتى حاجة. يعني انا هذه هي طريقتي في البقوله ديال الرجله، وكل وحده تقول لي الطريقة ديالها كيفاش كتعمل لها حتى هي. حتى انا ندي زعما نصيحة من عندكم، راه شي كينصح شي، الحمد لله راه حنا كنا مغاربة وكنا خوت وكنا حباب. هانتوما كنبقى ندير لها هاد الطريقة هكا باش كتدخل فيها ديك العطريه مزيان. ايوا هانتوما البنات، انا البقوله ديالي كيف جات بالحامض والزيتون محمض، واحد المذاق فيها البنات والله العظيم الا ما شهيتكم فيها البنات، واللي تشهاتها قريبه ليا مرحبا والف مرحبا. ايوا البنات كان هذا هو الفيديو ديالي، ونتمنى يعجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.